السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معاكم فيديو جديد في قناتكم محب الطيور. موضوع فيديو النهاردة هو موضوع مهم جدا، ومعظم مربين العصافير بيشتكوا من المشكلة دي، وهي ليه العصافير ما بتبيضش. كتير من الناس بتسأل الجوز كبير وشغال وبقاله فترة كبيرة ما بيبيضش. ان شاء الله في الفيديو دوت هوضح لكم ايه هي اسباب المشاكل ديت وايه الحل بتاعها. تابعوا معانا الفيديو للنهاية. خلينا نبدأ بأسباب المشكلة، وهي ان الجوز لسه ما جاش وقت الشغل بتاعه. باختصار يعني الجوز لسه صغير ومش جاهز للشغل، ودي نقطة ممكن كتير من الناس ما تاخدش بالها منها، ان الجوز بيشتغل تقريبا من سن 6 شهور لحد سن 10 شهور. طب لو انت ما تعرفش سن الجوز، ازاي تتعامل مع المشكلة ديت؟ اولا ودي اسهل طريقة، شوف لون منقارهم. لو الذكر منقاره ازرق غامق يبقى هو دلوقتي جاهز للشغل وكبير، والنتاية لو منقارها بني غامق يبقى شغالة وكبيرة. انما لو الذكر لون منقاره بامبا على ازرق يبقى هو لسه في سن الشباب اللي هو من 3 شهور ل 6 شهور، والنتاية برضو نفس الكلام لو كان منقارها رصاصي على ابيض. تاني حاجة ممكن تعرف بيها الجوز اشتغل ولا لأ هي لون عين العصفور. لو في هالة بيضة حوالين عينه يبقى هو كده كبير وجاهز للشغل، انما لو عينه كلها سودة يبقى هو يا اما زغلول يا اما لسه في شبابات. نيجي لتاني سبب، وهو ان الجوز ما بيكونش حاسس بالامان في القفص، وده السبب الرئيسي لان معظم العصافير ما تبيضش. وحل المشكله ديت سهل جدا، وهو انك تعلق القفص في مكان هادي وعالي وتبعد عنهم على قد ما تقدر، لان لو انت كل شويه داخل خارج عليهم اكيد عمرهم ما يحسوا بالامان في القفص، وعمرهم ما هيبيضوا. فاهم حاجه تحسس العصفور بالامان، وما تفتحش القفص عليهم ابدا الا لو انت بتغير الاكل بس، غير كده ما تفتحش القفص عليهم خالص. ونيجي لتالت سبب، وهو ان الجوز ما بيكونش متوالف مع بعضه، ودي حلها ايه؟ اول حاجة هتفرقهم عن بعض لمدة 3 ل 5 ايام، يعني تحط الذكر في قفص والنتاية في قفص غيره لمدة كام يوم، وبعدها ترجعهم لبعض وتحط لهم محفزات تزاوج. ونصيحة مني ما تشتريش حاجة كيميائية او خلطات ابدا، لانها هتأثر سلبا على صحة العصفور. طب ايه محفزات التزاوج الطبيعية؟ ممكن تحط لهم برسيم او جرجير، وخاصة البرسيم محفز قوي جدا ومفعوله جامد، ومن ناحية تانية بيقوي صحة العصافير بشكل عام. وكمان ممكن تحط لهم قرن فلفل حامي، ودي اللي شايعة اكتر ومفعولها هيكون واضح وسريع جدا. بس نصيحة ليك، ابعد تماما عن المحفزات الكيميائية والادوية، لانها ممكن تسبب لك مشاكل كتير جدا. مثلا ريش العصفور هيقع، ممكن تلاقي في جسمه حتت لحم. فتجنبا للمشاكل دي كلها ابعد عن اي حاجة كيميائية، وخليك دايما في الحاجات الطبيعية. ورابع سبب ان العصافير ما تبيضش هو مشكلة التليس، ودي بتكون دهون في بطن العصفور، واتكلمنا عنها كتير في الفيديو اللي فات. باختصار بتكون دهون بتخلي بطن العصفور كبيرة، وسببها الرئيسي هو ايه؟ الاكتار من البلكم والفلارس، خاصة الفلارس. طب علاج المشكلة ايه؟ علاجها سهل جدا وبسيط، وهو انك هتمنع عن العصفور البلكم والفلارس لمدة اسبوع، وتحط له دنيبة بس، لانها مش بتخن، لان نسبة الدهون فيها قليلة جدا. وبعدها ترجع البلكم والفلارس بس بنسب معينة. لو حابب تتعرف عليها بالتفصيل هسيب لكم رابط الفيديو في وصف الفيديو او هيظهر قدامكم دلوقتي. خامس سبب، وهو انك ممكن تكون مركب مرجيحة في القفص او مراية او سلم. الحاجات ديت طول ما هي في القفص عمر ما هيبقى عندك انتاج. طب ليه؟ لان الحاجات ديت بتشغل الجوز عن بعضه، فعمره ما هيكون متوالف. طب قدر الجوز متوالف وهيبيض، المرجيحة ديت ممكن تخلي البيض ينزل في القفص ويتكسر. فنصيحة ليك، ابعد الحاجات دي كلها عن قفصك لو انت الجوز جايبه بهدف الانتاج. اما لو انت جايبه بهدف الزينة فممكن تركبها عادي. وبس كده نكون وصلنا لنهاية الفيديو. اتمنى يكون عجبك، فلو عجبك ما تنساش تعمل لايك واشتراك وتفعل زر الجرس. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.